بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المخلوقين. في هذا الفيديو إن شاء الله غنشوفوا واحد الموتور مونوفازي ديال لا بومب، وفي نفس الوقت غنشوفوا هاد الديجاكتور ماغنيتوثيرميك، ولكن دابا غيدوز فيه الفاز. ديك النهار شفنا داز فيه النوتر، دابا تا الفاز كيدوز فيه. عندنا النوتر هنايا، عندنا لاطير بلا ما نهضروا عليه اللي هو هذا هو لاطير. عندنا النوتر الزرق يدخل ديجاكتور وغيخرج من الديجاكتور، غيدخل الديجاكتور ديفيرونسيال وغيجي اللي هو نوتر هنا، غيدخل الكونتاكتور. لاحظوا ها هو دخل الكونتاكتور ياك. ومن من هاد من هاد الكونتاكتور ها هو يخرج من هنا وغيدخل، شتيه ها هو زرق، غيدخل الديجاكتور ماغنيتوثيرميك وغياليمونتي الموتور هنايا مونوفازي 220 فولت. ومن هنا ها هو شتيه غيجي وغيمشي ل A2 ديال الكونتاكتور. ومن هنا شتيه ها هو شتيه ها هو دخل من هنا وخرج، مشى لهنايا دخل الكونتاكتور، ومن الكونتاكتور خرج دخل الكونتاكت ديجاكتور ماغنيتوثيرميك، ومن ديجاكتور ماغنيتوثيرميك مشى للموتور. ومن هنا ها هو جا اليمونطا البوبينه A2 ديال الكونتاكتور، ومن هنا مشى اليمونطا ديك لورلوج بروغرامابل. مفهوم دابا؟ هنايا الفاز هو الكحل، غيدخل الديجاكتور، ومن الديجاكتور غيمشي وغيدخل الديجاكتور ديفيرونسيال، ومن هنايا غيجي وغيدخل الكونتاكتور. ومن الكونتاكتور لاحظوا هنا هذا هو الدرس اللي بغيت، غيخرج من الكونتاكتور وغيدخل الديجاكتور ماغنيتوثيرميك، وغيخرج من الديجاكتور ماغنيتوثيرميك غيدور فيه الفاز كامل. علاش؟ باش عاوتاني حتى الفاز كيدور فيه كامل وغيمشي للموتور، باش الا كان شي كوت سيركوي هنا غيتضرب الديجاكتور ماغنيتوثيرميك وما غيتضربش هاد الموتور هذا. يعني الملاحظه هنا ها انتهى الفاز، دخل من هنا وخرج ودار عاوتاني فيه، يعني وخرج واليمونطا الموتور. ومن هنا فين مشى؟ تبع معايا البوبينه ديال الفاز، ها هي شتيها، هادي ها هي ديال الفاز A1 ومن هنا دخل سميتها، دخل شي يقولوا لي الفيزيبل اللي هو هذا، لان شاد كامله. علاش داروه هنا فيزيبل هنايا؟ باش يبروتيجي سميتها لورلوج. هو دخل من هنا واليمونطا البوبينه وخرج عاوتاني من الديجاكتور. ها هو نعاودوه من الاول كاع. ها خير الحال دخل قلنا من هنايا اللي هو الفاز، ودخل الديجاكتور ماغنيتوثيرميك، ومن هنا من التحت مشى اليمونطا سميتو داك فيزيبل بروتيكسيون، وجا من هنايا ها هو عطى لهاد الكونتاكت الاول وجا اليمونطا لورلوج، ومن هنا اليمونطا الكونتاكت الثاني. ومن هاد الكونتاكت الاول جا وتبرونشا هنا، وجا A1 وجا دخل من هنا وخرج من الديجاكتور ماغنيتوثيرميك ودار في الديجاكتور ماغنيتوثيرميك. علاش؟ على حساب الكود سيركوي، ودخل هنا. وهذا لا طير خضر اللي هو هذا. هانت دابا هانت ها هو دخل من هنا وخرج من ديجاكتور ديفيرونسيال، وجا دخل الكونتاكتور وخرج من الكونتاكتور ودخل الديجاكتور ماغنيتوثيرميك ودار في الديجاكتور ماغنيتوثيرميك ودخل الموتور. ومن هنا اليمونطا البوبينه ديال A1 ديال الكونتاكتور، ومن هنا دخل الفيزيبل، ومن هنا مشى الكونتاكت الاول. ومن هاد البلاصه هادي ها هو جا دخل الفيزيبل هنا، دخل اليمونطا هاد الفيزيبل هذا باش يجي الكونتاكت هنا. ومن هنا جا الكونتاكت هاد جا اليمونطا الهورلوج، والهورلوج خدينا لها واحد الشلاشانت من هنا. ومن هاد الكونتاكت هذا دينا عطيناه لهاد الفيزيبل، ومن هنا A1، ومن هنا دخل الكونتاكت خرج دخل الديجاكتور ماغنيتوثيرميك ودار فيه الفاز ديجاكتور ماغنيتوثيرميك على حساب الكود سيركوي، ودخل الموتور. ومن هنا جا عاوتاني بحال هاد الفاز هذا تفرق، يعني تفرق عليهم كاملين. هو النوتر هذا الفاز جا من هنا
دخل الكونتاكتور، عطى البوبينة A1، جا الفيزيبل دخل ليه، جا من هنا لهاد الكونتاكت الاول، من هنا عاوتاني اليمونطا الفيزيبل ومشى اليمونطا لورلوج وجا لهاد الكونتاكت الثاني، ومن هنا عاوتاني خرج. هذا هو الدرس المهم. يعني هاد جونكسيون تيرميك ديك النهار شفنا النوتر، دابا نشوفو الفاز. الفاز دار فيه كامل، هاهو شتيه، هاهو دخل فيه كامل، دار فيه كامل واليمونطا الموتور مينوفازي، وهذا لا طير. يعني هذا الديجونكسيون ماتيريال تيرميك كيدور فيه النوتر، مرة كيدور فيه الفاز. علاش درنا بحال هكا؟ علاش دخل بحال هكا وخرج وعاود عاوتاني دخل و اليمونطا هذا، باش اون فوا تكون تيكوت سيركوي غيتضرب الديجونكسيون مانيتو تيرميك، لانه داير فيه الفاز كله. لاحظوا، هو دخل الفاز وعاود عاوتاني يرجع فيه، شتيه، حيت فيه لي كوت بوغ لي كوت سيركوي، وفيه الفيزيبلات بوغ لي سورشارج، يعني التحمل. غيتضرب هذا ولكن مغيتضربش الموتور. وهذا علاش درناه هنايا، هذا الفيزيبل هذا فيزيبل دو بروتيكسيون بوغ لا التايمر، وهذا ديجونكسيون ديفيرونسيال هو هذا. يعني هذا غيحمي الكونتاكتور. يعني هنا كاين توازن هنا. Ici, le neutre va rentrer dans le disjoncteur et va sortir le bleu dans le disjoncteur différentiel. Le bleu va rentrer dans le disjoncteur, ensuite il va sortir des contacteurs, il va rentrer dans le disjoncteur magnétothermique, il va alimenter le moteur monophasique. Ensuite, il va alimenter la bobine A2 du neutre. Ensuite, le neutre va alimenter M, ça veut dire l'horloge. Ensuite, le phase, ici la terre, le vert, le phase de noir va rentrer dans le disjoncteur, ensuite il va sortir, il va rentrer dans le disjoncteur différentiel. Le fil noir va aussi rentrer dans le contacteur, il va alimenter la bobine A1, ensuite il va alimenter le visible de protection, et ensuite il va directement sur le contact, le premier contact de le timer. Ensuite, le phase va aussi alimenter le visible. Ensuite, il va alimenter l'horloge. Ensuite, je prends une chaîne ici pour alimenter le deuxième contact. Ensuite, de ce contact, je vais faire rentrer le phase ici du visible. Ensuite, je vais alimenter le A1. Ensuite, je vais faire rentrer le phase rentre ici, il sort d'ici, il retourne dans le disjoncteur magnétothermique pour alimenter le moteur monophasique. Ici la terre. Pourquoi j'ai fait rentrer le phase ici? Pour protéger le moteur des courts-circuits. يعني مفهوم هنايا. يعني هنا علاش درنا الدرس من هذا؟ علاش دار الفاز هنايا؟ جا ودخل هنايا وخرج الديجونكسيون مانيتوتيرميك ودار سميت. علاش؟ باش يحمي الموتور من الاحتراق. شرحنا هذيك النهاريات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Exactement comme ton arrière-grand-père quand il avait ton âge. Il apprit à son fils le secret de la sagesse dans le temple de son ancêtre. Mais les forces du mal détruisirent ce temple. Chacun d'eux pensa que l'autre avait péri. 15 ans plus tard, ils sont de nouveau réunis. Et ils affrontent ensemble de nouvelles épreuves. Son fils a grandi. Je ne suis pas comme mon père, je ne fais pas du kung-fu. Je suis de la police et je suis là pour faire ce que j'ai à faire. Je m'appelle Ken. On a besoin de moi. بعيد شوي. بعيد مزيان دابا. خصك تقرب. دابا
ستيفن سيجل ياك. والله صافي.